شوفوا الجيم كتير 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 قريب مننا كتير. شو رايك؟ وين وين بدنا نحترق؟ معش خلينا نحترق من هون لهون. انا لابسه هودي. شغلة التدليك. شوفوا عدوا كم دقيقة لنوصل على الجيم. والله بينراح مشي. بينراح مشي بس شو بتحترقي. ممكن المسا. هلا شو عنا خطط؟ هلا بس رجعنا، أنا عندي موعد بدبي بالجميرة، وقبلها رح نروح على السوق الصيني. بدي اجيب التريا للتراس برا، وبلكي بنشوف قعدة. شو رأيك؟ بلكي بنشوف نفس قعدتنا. بلكي بنشوف نفسها. ايه اذا لقينا نفسها رح جيب نفسها، لان هلا كبرت القعدة فصار بينزاد طقم تاني عليها. عرفتوا كيف؟ وبدي اجيب تريا هيك تكون، احذري شو هيك look ريفي. ايه مشان style ريفي، بما انه خضار وكذا. ايه فهمت عليك. فيكون في شو اسمه هيدا ولو الخيش، الخيش تكون ملفوفه بخيش وكذا. ايه عرفته. ايه بدي انزل شوف شو بلاقي. انت كثير بتزعلي من المشاوير، صيبة اختي اكثر شيء بتزعل لما بنروح شي مشوار، بياخذ على خاطره بتكتئب. والله للصراحة أحلى شيء المشوار، وخصوصي هلا احذروا شو عم بتمنى هيك اطلع من البيت ارجع اشوفهم مخلصين كل شيء. هلا اللي ضل علي الباب والمسبح، واخر شيء بدي غير المجلس مثل ما قلت لكم، بدي سكر الحيط اللي فيه الحمامات الغيه، واعمل هون واجهة تلفزيون كبيرة، وغير العفش كامل تبع المجلس، وعلى الاغلب غير البرادي كمان. الشيفون اهترى، القطط هرو هري، فعنا شغل كتير. أنا متحمسة، عنا شغل. أنا متحمسة للمجلس كتير كتير المجلس كتير. رح يطلع بجنن. عرفتوا هلا هدوك الباقيين شغل برا، إن كان الباب ولا المسبح، بس جوا البيت عندي هدول، بس رح يقلب البيت قلب بس خلصهم. بننقي مع بعض الموبيليا والاكسسوارات والطاولات والحركات. شوفوا وصلنا. وصلنا. هلا الحرارة 38. اي والله شو مفكرة لك؟ لو صرنا محل بالفي نصف ما في. هلا بس نطلع بنحترق اجباري، والسيارة جلد، وهي خليجي كمان يعني. هلا بتشوفي القطة. في قطة على باب الجيم. قط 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 وأحول كمان. هلا بدي فرجيكم والله. يا حرام عليكم تتنمروا على خلقة الله، يعني إذا الله الله إذا الله خالقه معاق وأحول. هاي ليكك تنمرتي عليه وشبعتي تنمر. بتتنمروا عليه حرام. يا هديك اليوم عربش على إجري. معك حق كثير شو. لا بعد ما حرقتيني. ميرسي. يلا شوفوا يا خطيتو بينام هون على البرودة. بس بس. صار لك ساعتين بس بس. أحول وقفي. بس بس بس. هلا.